وصاحبي في بالك باش ننتدبوا معز حسان احسن gardien شد في المنتخب؟ ما عندكم وين هاربين ولد اختي، saison الجاية باش نشدوكم بالواحد بالواحد. لو كان يجيك offre من ال Club Africain تمشي ولا؟ لا. علاش؟ خاطر نحب l'Étoile و Club و l'Espérance، نجمش نمشي. مستحيل تلعب في ال Club. مش ouais، c'est pas مش équipe تعجبني franchement، مش ما نحبهاش، mais c'est pas équipe تعجبني معناتها franchement. كان نجي تونس ولا l'Étoile ولا l'Espérance.